هي للحياة والمستقبل. علمتني الحنية والصبر وعدم الياس مهما قست علينا الحياة والأيام. بسببك تعلمت أن البعد بعمره ما كان جفا، وأن المسافة مهما ابتعدت وطالت فمسافة القلوب تبقى قريبة جدا. كل لحظة أشتاق أسمع اتصال منك وما أعطيك فرصة تتكلم، وأنت تعرف مزحي شلون، بس عادي أقول لك سر. تدري أنك أول شخص أشوف فيني نجم؟ من دونك ما كنت وصلت للمكان اللي أنا فيه اليوم، ولأجلك أنا بسعى اليوم لأصنع النجم اللي راح يخليك تفتخر فيه كل العمر. كنت أحلى هدية بأصعب أوقاتي. كل حاجة عجيبة إذا حكت تعرف تخليني آه.